هذا يكول اني ابو طبر، ولك انت الطبر ما شايفه، بس من تشتري ضحية تشوفه عند الكصاب صاير طبار براسي، ابو ريحه جهرتك بيها بواسير. شباب ما تدرون شو صار، حمست هذا الفرخ بالشحاطه وشردت وسمعته يصيح يا طابر يا مطبور، اليوم اخليك بالبرزخ تزور، عود يهدد. شباب هذا منو يدك بالباب بنص الليل، فلش الباب تفليش، حتى السكاره والعفطيه عشاق المقاطع الشفوطيه نايمين هسه. ها ابن البربوك تحمسنا بالشحاطه، اليوم دين ما خلي براسك واخليك تركض بالشارع نازع الباسك. حكوا لي عليكم العباس طب علي ابو طبر بنص الليل. حبيبي اليوم عطله، باكر خابرنا وتدلل. ابن الكواوي شنو عطله؟ ايش عندك روضة؟ ولك ابو طبر راح يفتح راسي ويشك الباسي. الحكوا لي اكلك هسه انت ليش معصب؟ مبين عليك ابن حلال محترم وحباب، ما عندك هاي سوالف التعبانة. عود من احط الطبر بصرمك كل حباب يا ابن الشلاب. حبيبي الف عافية، تعشى واشبع، اني رايح شوي وارجع، انت كمل اكل على راحتك يا فرخ، قصدي يا تاج راسي، بس مو الفوق الجوه. ولك فرك ابو العرك الحكلي ابو طبر طبالي، وراح يلعب الغالي على الغالي، يكل اليوم احط الطبر بصرمك ومن الحيات احرمك. ولك جايك وحق ربك اليوم اراوي، بلال الحبشي من صعد على الكعبة وكام ياذن، بس انطيني صبر، مو حتى راح انقلب ما كاض السكان مال دراجة. وين هذا الفرخ اليوم احط الطبر بين تناحاته وحق جتافات العباس، اليوم انزعه حتى الباس. جوا طببته بغرفه وقفلت الباب عليه وخليته يحمس برياني ويكفر بالاسباني. ابن المطي عود صاير مافيا وكذا، بهذا قناعك طالع لك بالجره وربح ابن الكاولي، اليوم اعذبك اكثر من مساجين صيدنايه. كواد منين جبت هذا الرمح؟ مال جدي حرمله من مات نطانيه. ولك جدك حرمله اليوم اخذ ثار ابو عبد الله الحسين منك يا فرخ. عليك بروح امك البربوك، قصدي الشريفة العفيفة، تفتحني وتعوفني اروح لاهلي. طبعا افتحك بس مو من الربطه، لا بطريقتي الخاصة يا كواد يا شراب العرك والبيره. كل رئاسة رئاسة، اليوم اسوي بيك علاسه واخليك تبوس سكايده وتشم الباسه وتكول عوفوني يا خلاصه، لا تشوفون المنطقة الحساسة. شباب ابو طبر دكيناه وبالنعال حمسناه وبالشارع طردناه. صراحة ما قصر وياي، سويت له شغلات حلاويه وانقهرت عليه، شفته يتحمل تعذيب وحررته. شباب يلا لا تنسون تابعوني بروح جدكم 27. وباع علي، ولك اذا تريد ذكاء اصطناعي ادخل على الرابط اللي بال bio وشوف التفاصيل كاملة.